صباح الخير اخوان. اليوم 28/9/2021. 28/9/2021. عندنا هنا هذه طيور برية. طيور برية صدناها قبل 3 أيام تقريبا، مساعدة أحد أصدقائنا. هاي الطيور احنا صدناها بس على مود نوثقهن، يعني النوع مالهن، لأنهن شوية غريبات، يعني مو دائما موجودات، فنوثقهن ونصورهن وبعدين نطلقهن رجعا للبرية. وهسه اليوم راح نطلقهن، فراح أحب أشوفكم هاي الطيور. هذه إذا تقدر تصورهن هيجي مكانهن. هسه راح أطلع واحد من عندهن. طبعا احنا خالينه بهاي السطلة، يعني مو حابسيهم بيها 3 أيام، لا، كانوا موجودات بقفص كبير، بس هسه جبناهم بالسيارة على مود نقدر نطلق صراحا، فلازم نجيب فشي حجمه صغير. هسه راح اطلع لكم واحد منهن نشوفه ونطلق صراحا. طبعا بالمناسبة يعني هذن ما اعرف شنو اسمهن بالضبط، فالاخوان اللي يعرف شنو اسمهن خليه يكتب لي بالتعليقات، حتى من اوقات نعرف هذا اسمه شنو الطير. هسه راح اطلع واحد منهم بس على مود نصوره عن قرب. هسه راح نطلق لكم. هيك هسه هذا لاحظ الجناح ماله يعني مخطط بابا، الجناح ماله بألوان، يعني هذا النقش اللي بيه، هاي الخطوط، وهذا حجمه، يعني ذيله طويل، بنهاية الذيل اكو لون اسود. هاي راح اشوفكم واحد اخر، اعتقد هاي نثية. الذكر يجي يعني عينه مكحلة. بس هذا نطلقه، خلي نطلقه حتى البقية راح نطلقه وصوره من يطير. يلا صور. هذا تعبان. حلو، شكله كلش حلو، يعني طير غريب، لا هو بلبل لا هو عصفور، لونه رصاصي طار، صح؟ هسه نشوفكم هذا اعتقد هذا الذكر. هذا شوف الالوان الحلوه اللي بيه، يعني الريش ماله هذا بيه اسود هنا، وايضا هذا سواد هنا بهالمكان هذا. شوف لاحظ العين مال الراس، صور الراس، راسه بوضوح. هذا الخط الاسود داير مداير راسه، وهذا الكحل اللي على العين مالته، وجناحه بيه اسود، ولونه رصاصي. هذا ترى مو جوزي، مو نفس لون العصفور، حتى اكو شويه صفار هنا، بس هو مو بلبل، يعني مو بلبل. هسه هذني راح 3 راح نطلقهن سوا. هاي صورهن من هذني هنا موجودات. قلنا هاي طيور برية، يعني صارهن 3 أيام احنا منصايديهن، واليوم بدنا نطلق صراحا. واضح هذا صورته الوجه وكذا. يلا هسه خلي اطلعهن، خلي يطيرن بعد. هذا صور، هذا يبقى صوره الان. هاي طلقنا صراحة، صارهن 3 أيام بالأسر، يعني مو أزيد. أحب يعني أقول لكل الإخوان الصيادين ومحبين الطبيعة، يعني هلا بالحيوانات البرية، لأن هاي الحيوانات البرية اللي من ضمنها يعني هي هاي الطيور أو أي حيوان بري آخر، هذا ما يشبه الحيوان المدجن. يعني هذا حياته بالبر، من تجي أنت تحبسه وتريد تسوي أليف أو كذا، أو يعني هذا يعني راح يتأذى، هواي يتأذى.
فحاولوا الحيوانات البرية لا تصيدوها وتبقوها بالأسر وكذا. يعني فد وصية هذه وفد مناشدة لكل الإخوان. وأي حيوان بري يعني هسه احنا الحيوانات البرية راح تنقرض بالعراق، يعني ما ظل عندنا، بس ظل عندنا كمواوي و يعني حيوانات كلش برية قليلة. أنا يعني من خلال ملاحظتي هاي صار 20 سنة أنا أطلع للبرية تقريبا وللتشول وللصيد ويا أصدقائي. طبعا احنا المهم يعني الحيوانات البرية سنة عن سنة دا تقل هواية، حتى الحياية والأفاعي. يعني هاي المنطقة قبل، هاي منطقة البساتين وهنا المناطق هذه بالليل الواحد يتمشى منها بأيام الصيف طبعا، لأن بأيام الشتاء يصير عندهن سبات. دا أحكي بالنسبة للحياة والأفاعي. فكان لابد أن واحد يشوف له يعني حية حيتين بالطريق بالليل من يفوت. هسه تفوت 4-5 ليالي لو تشوف أثر حية لو ما تشوف. فدا ينقرضن يعني الحيوانات كلها البرية قاعد تنقرض. ونتمنى انه استمتعتوا بهذا الفيديو. واخواني اللي يعرف اسم هذا الطير اللي احنا هسه اطلقنا الصراحة خليه يكتب لي بالتعليقات. شكرا جزيلا، مع السلامة.